وجهه. آمين يا رب. الحين كلنا في مهمة ونبغاها تنجح المهمة. صادق، عطنا من علومك. عندنا يا طول العمر سلامة الملك، فهو مقدر ومحشوم وهو والد الجميع، ولو نمدحه من ذا اليوم لين آخر الدنيا فلا حن نكفي من مدحه شيء. يستاهل. وأسأل الله أن الله يطول في عمره. آمين. وأن الله يخليه لنا راية بيضا ما يشوبها شيء. آمين. وحن والله الذي نفسي بيده نحن فدله، ونحمد الله ونشكره أن الله جعل لنا ولا ما هو في دولة، ولله الحمد، نحمد الله ونشكره. فعندي قصة يا طوال الأعمار، أنا رايح لي من مشوار طويل، ويوم رجعت أنا وأخوي اللي شرواكم. شرواك الطيب. تعبان من السفر، رحت للبيت يا طوال الأعمار ورقدت، وحلمت في عين المنام إني أقابل سيدي الملك سلمان. أيوه. وحين في الله يطول عمره أبو فهد. تستاهل. وأنا يطول عمر السلامة في عين المنام إلا والله إنه يوم واجهني مثلي في الحياة. قال عندك قصيدة؟ ما تكلمت. إيه. قال تبي شيء؟ ما تكلمت. المهم صحيت من النوم ورحت للشباب شرواك. طيب. وعلمتهم بالعلم وقلت والله حصل لي وحصل لي كذا وكذا. قالوا اللي يحلم بالموت بالملوك فيمكنه ملك الموت. قلت لا اله الا الله. لا عدلوها، قالوا والله رحت فيها. ها؟ قعدت اسبوعين اما غير اسير على رجلي ذال من الحوادث ومن الامور. مسجد ولا لا، المقدر مكتوب من عند ربي. قد جاء عاد ما لك. والله يا طوال الاعمار سويت لي بيوت و القصيد ترى لذة الحياة. هذا الكلام وهي رسالة. اسلم. فقلت استوى جوي وزان القاف والماقف دعاني. دعاني. وام سالم غنت بصوت يدن الهاشمية. يا بنات الفكر هاتي من جزيلات المعاني مفردات تفتخر فيها الحروف الأبجدية. جدية. والشوارب طائعات اللي ولا هي بتعصاني. نعمة من عند رب الكون خلاق البرية. أحمده لا من خذا مني ولا منه عطاني، وارتجيه روف بلا صرت من تحت الصلية. شاعر يبني قصيدة مثل بنيان المباني. ما عليكم زود. شاعر يبني قصيدة مثل بنيان المباني تحت عود الراكب جنب الغنم والشاذلية. يضطرب لمقابل الشيخان وطوال اليماني مثل ما أنا سيدي سلمان قابلتك هنية. مرحبا بك يا المليك ابن الإمام الصيرماني، راعي الشورى السديد أبو اليدين الحاتمية، الشجاع اللي بنى التاريخ في بحره مواني، والسفن ما همها صوت الرياح الموسمية. صقر شيهان تعدى الجدي وسهيل اليماني، هيبته غطت نجوم الأرض ونجوم الثريا. فارس يعسف مهار الخيل، فارس يعسف مهار الخيل ويحب الحصاني ما يجيب إلا الأصيل من الخيول اليعربية. فالمليك اللي سكن حبه سريف المحاني، ورخصت الأرواح لعيونه وصرنا له ضحية. حافظ لكتاب ربه ما جفا صوت الأذاني، واشترى دار البقاء وبتاع دنيانا الدنية. دام عز ملوكنا وانتم عريبين المجاني، يا صدى صوت المواطن والوطن واهل الحمية. وسلامة الجميع. سلام.